شبيكم صنطه؟ شبيكم سكتوا؟ شبيكم؟ والله نقول نسويها يعني على عصرية او صبحيه. احنا نريد فوتو على هو انت الصبح تقعد الصبحية؟ يعني الصبح مالتنا. شباب مساكم الله بالخير والعافية. الشباب مجموعين يمنا، شباب الرابطة العراقية المية هلا بيهم، علي وعقيل ورعد والشباب كلهم. نعم منك ابو علي ما قصرت. عوفك من قصرت، رحمه لابوك. طبعا ابقى للصبح. لا طبعا الجو يخبل ورعد متدثر. يعني مبراد عمي، مبراد. باكر خلينا نروح يم علي. علي مساك الله بالخير، بشرفك علاوي، تعال لي جاي بروح، تعال لي جاي، تعال لي جاي شوي شباب، تعال لي جاي بروح للنبي، تعال لي حتى تدفي يابا. مساكم الله بالخير والعافية، كل عام وانتم بخير بمناسبة ولاده الامام علي سلام الله عليه. الله عليه ابو الحسن. اي والله باكر بيت ساعة تيد الشباب. اي ان شاء الله. يا ولد اللي بقطر، يا ولد اللي بقطر، اللي يسمعونا بقطر واللي باكر راح يجون. عقيل مساك الله بالخير، مساكم الله بالخير اهل الشيشة، مساك الله بالخير خالي، شلون الصحة؟ اي ابو حسين كمل. استاذ ابو علي، ابو علي. اي يعني ذني مفردات لازم نطلقها ونحكي بيها. احنا يعني منزلين ونوهنا بيش؟ ساعة بالستة. بالستة؟ بدون غير وقت؟ لا انا ما انا وياك، انا وياك، انا وياك، انا بالستة. التجمع راح يكون، لا يعني الانطلاق بالستة، اكيد التجمع راح يصير يعني فد بالخمسة هيك، حتى مثلا لا بالخمسة. تسمعوني بس، اسمعني حبيبي، اسمعني ابوي انت بس دقيقة واحدة، بس دقيقة واحدة. بالخمسة وقت الاذان ابوي انت، 5:30 5:15 وقت الاذان، يعني اللي يصلي انت ذا تغدره. لا خلي شوية ناخرها شوية. اي صح. انت عندك اكو ناس ما لا. اي احنا ليش خليناها بالستة؟ خلصان الاذان. اي مو انت تقول لا بالخمسة، قلت اول مرة. لا قلت راح يعرف الجمهور كله. اي يعني يجي ساعة كاملة إليه من 5 ل 6. الجامع قريب مال ملوية، اللي يريد يصلي بيه يكمل، واحنا راح ننطلق من الفندق يعني ورا صلاة المغرب. okay وين هنا ابو علي؟ التجمع بالستة يبني. هو التجمع راح يصير بالستة. بالستة. التجمع وانطلاق بالستة. لما ينجمع العدد التجمع بالستة. زايد 6 6:30 احسن. خير ان شاء الله. طبعا قبل شوية ابو علي. اي دقيقة خل اشوفكم. هذا الصفحة مال علي، هاي تجمع باكر ان شاء الله الساعة 6، سوق واقف يم الملويه اذا الله راد. وهسه نطلع بالليل ناخذ موافقة من المركز، يعني ناخذ، لانه لازم يصير تجمع، لازم ناخذ موافقة. بارك الله فيك. اي طبعا نريد الحضور اهم شيء، اهم شيء البردانين. والله البردان ما يبي جوعان. طبعا كان رسول هنا وهم راح. والله يا ابو علي الف رحمه على روح امك وابوك. الله يسلمك. لا الله يسلمك. شكرا على حسن الضيافة. بشرفك. بس اكو شغله واحدة. لا شلون؟ اكو شغله واحدة. قبل شوية حسن شوفني فيديو. وين حسن؟ تعال بالله. شوفني حسن فيديو. اني ما اريد نوصل لهالمرحله من التطور، يعني التطور الفظيع، بس شوفوا هذا الفيديو رح نقله من تليفون حسن على تليفوني. خلي يسمعوه الشباب، هم خلي يسمعوه شباب رابطه. دقيقة تعال حسن، جيبه هنا، جيبه هنا، تعال جيبه هنا، اعطيني هنا. شوفوا هذا الفيديو احنا ايش قد دقيق. التطبيق اللي عندك ممكن اشوف التطبيق؟ اسمع. خلينا نشوف التطبيق. دقيقة. حلو. تطبيق من الاتحاد السعودي. هذا الاتحاد السعودي يعطيهم العافية. ايش فيه؟ اول شيء اسمه. هذا اسمه. حلو. ورقم المشجع. ايوه. تذاكر المباريات. يا سلام. وتذاكر الطيران. حلو. واي شيء، اي مشكلة والتطبيق هذا. ومباريات هذه كنا ايش؟ كلها مباريات. يعني التذكرة تنزل لك مباشرة. ما يحتاج تحجز انت والله هي اصلا تجيك محجوزة. محجوزة وتنزل لك على طول. الله يعطيها مجهود من طيران. ومن سكن. ايوه. ومن مصروف. حلو. حتى مصروف؟ ما قصروا. الله يعطيهم العافية. لا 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 احنا اللي نتمنى اتحادنا ما مقصر ويانا. طبعا احنا اتحادنا يعني هسه احنا بغض النظر عن التقصير وكذا، احنا ما مقصر الاتحاد ويانا ابدا. انا اقول ما مقصر لحد الان، ما مقصر، لان احنا امكاناتنا دقيقة، احنا امكاناتنا مستحيل توصل لامكانات الاتحاد السعودي. الاتحاد السعودي تدعم دولة كاملة، احنا تدعمنا دولتنا تدعم. احنا اللي نتمناه شيء واحد بسيط جدا، والله العظيم لو تشوفون العراقيين وتوسلهم للبطايق مستعدين كل واحد يدفع $100 $200. هذا سعد بصفي ايش قد ردت تدفع؟ صحيح. ايش قد احكي؟ صحيح. ايش قد هسه ايش قد مددت انت وايش قد كلفت روحك؟ والله هواية. لا والله. اي والله هواية. زين من اجل المنتخب الوطني العراقي. احنا نريد شيء بسيط يا اي واحد من الدولة مالتنا انه يحاكي الاتحاد السعودي، يحاكي الاتحاد الاسيوي، يوفر بطايق للعراقيين بس حتى يملون الملعب. باكر علاوي راح يسوي تجمع، راح تشوفون حجم العراقيين الموجودين بقطر. فاول شيء ساندوهم للولد باكر ان شاء الله. ايش قد تريد؟ ايش قد تريد ناس تجي؟ ابو علي هذا التطبيق هذا من رابطه المنتخب السعودي. من رحت الهلال ضافونا بهذا التطبيق. اي Apple Store هذا هم موجود. زين. هذا خلوني بيه عضوية ذهبية نادي الهلال. زين. موجود انا بيه بس شوي النت ضعيف. موجود بيه التسوق اي شيء كله موجود، تذاكر المباراة، الحجز هذا انا موجود عندي هذا بيه ببطاقه ذهبية من الاخوة نادي الهلال ضافوني هنا. هاي شغلات ابو علي، شغلات بسيطة، جزئيات كلش بسيطة، بس انت جيب الشخص اللي يعمل. هسه المسؤولية مو بس من عدنان درجال، الرجل وحده صارت عنده حاله وفاه راح لبغداد ورجع. ادري بقية الاعضاء وينهم؟ هم دا يسالوك يقولوا لك شنو رايك بحضور كاساس بالمجلس؟ والله تحاكيني انا كرياضه. اي مو وياه. انا مو وياه، لان الحضور انت كمدرب راح ينحرج، راح ينسي، راح ياخذون من افكاره، ولا هو ذكي. بس احنا يعني خروجه للاعلام وياها لا مو وياها بالسره، وياها لا مو وياها، مو وياها علي، مو وياها مصطفى. اعتقد هو قرار له، يعني قرار ادارة. عقيل ما تاثر، انا اشوفه ما تاثر، ما تاثر يا ولد. بالعكس شيء ايجابي، بالعكس شيء ايجابي. محمد العزاوي انا مشجع، هذا مو موضوع، انا جاي اشجع. رعد شنو؟ انا بردان ودفيت. ابو علي اكو شيء كلش مهم. زين ابو علي حبيبي اكو شيء كلش مهم، احنا دائما نطمح للافضل، احنا خلينا نكون واقعيين. هاي السنة وهاي النسخة من كاس اسيا الوفود كثرت، يعني حتى على مستوى الوزارة او الاتحاد او رئاسة الوزراء كلهم مشكورين، بس احنا نطمح للازيد، لان اللي جاي نشوفه من بقية الدول بان اكو دعم اكثر، واحنا ما ناقصنا شيء ما شاء الله، عندنا المادة وعندنا الموازنات الانفجاريه اللي جاي موجودة بالدولة وجاي تطرها الدولة، فاحنا ليش نقول نبقى مظلومين بهذا الحد؟ نتمنى من الحكومة ومن الاتحاد ومن الوزارة ان يزيد الدعم، يزيد الدعم لبقية المشجعين، لبقية الوفود، ان نطلع بصورة افضل، نحتاج الى دعم حتى نطلع بصورة افضل. رغم هذا هم مشكورين ونتمنى منهم المزيد. ان شاء الله الاحسن، ان شاء الله، ان شاء الله. بالنسبة لهاي الامور اللي راح تصير بمجال التطور برابطه. زين انتم قبل شوي كنتوا تحكون بشغله كلش مهمة، انه تريدون تسوون رابطه مال المنتخب. اكيد لازم، احنا نقول رابطه، والرابطه موجودة من الخليجي بالبصرة، وموجودة ومواقفها موجودة وتشجيعها موجود، وهسه حاليا موجودين. بس نتمنى انه بعد ما نرجع ان شاء الله بالكأس الغالي للعراق ان شاء الله والبغداد العزيزة ان شاء الله، يبدي نسوي اجتماع مع الكابتن عدنان درجال ونكون الرابطة، وان شاء الله ما ينظلم احد بها، الكل يصير حاضر بها. اللي تحكي على بركة الله. ارجع احكي نخليه يكمل اخوي ابو حسن. كمل ان شاء الله. ما ابو علي احنا تحياتنا لاتحادنا العراقي. احنا الرابطة تتشكل، الاتحاد ما له شغل. احنا الاتحاد على راسي يريد يشرف okay، بس احنا اللي راح تشكل هي رائعة، اللي راعت الكل، راعت كره القدم، المصورين، الفنانين، ال social media، وزارة الشباب والرياضة هي اللي ترعى الرابطة. حتى شنو ما يكون ابو الاتحاد هو راح يكون الاضواء، اطلع فلان واخلي فلان، لا، وزارة الشباب والرياضة بنى تحتيه عندهم، مقرات عندهم، يسوون مقر للرابطة، والرابطه راح تكون وين؟ تحت ظل الدولة. هسه من اليوم راح تقول لي هسه طلعتوا هذا التطبيق ترى كلش حلو، بس لما راح اشكل رابطه انا راح اجيب لك اسوق لك الرابطة، اسوق لك الاتحاد من يا ناحية، ناحية مثلا هاي الاعلانات للجمهور، مثلا يلبس المشجع 5000 دريس، اذا كانت باعلان بسيط الاتحاد ما راح يخسر والوزارة ما راح تخسر. اي بس انا هسه بيني وياك هسه نحكي بالحقيقة، انا اكره دقيقة خلينا نحكي شوية واقع. احنا احسن. انا قلت لك احنا ما نريد ننتقد، دقيقه، انا قلت لك ما نريد ننتقد. هسه احنا ببطولة. انتم هسه مدعومين لحد الان، دعم ماكو، شوية دعم زين، يعني دعم زين ماكو. ابو علي دعم ماكو صحيح. دعم ايش؟ ابو علي احنا ما جايين بدول الجوار. ابو علي هسه الولد وياي رابط سيد حسن، اخونا طه من عدن اللي احنا الثمان نفرات، اخونا علاء، ترى الولد جايين قاعدين ساكنين بالفندق مال المنتخب، ماجرين الليلة ب $150، ما لها شغل بيمن. جاي انا كمحب للوطن، انا قلت لهم مو مثلا انه اريد ادور شو وهذا البطولة الخليج، احنا نروح ونجي للبصرة 650 كيلو، نروح ونجي وضباب وكان الشتاء، قلنا لهم نطلع ونطلع ونطلع نازر بلدنا. ابو علي التطبيق سهل، وهاي المفردات سهلة، من يكون مسؤول عليها؟ وزارة الشباب والرياضة. تفرغ لنا اثنين من الوزير السيد احمد المبرقع، تشكل الرابطة، والرابطه شنو تشكل؟ ما ينظلم اي مشجع بالدوري العراقي من كل الاندية، يا هو اللي يريد يشجع تعال، ابو النجف، ابو كربلة، ابو الحلة. ترى باكر، هو باكر عنده تجمع، يكتبون انه يريد تجمع، باكر عنده تجمع الساعة 6. تجمع الساعة 6. باكر البصرة، العمارة، بغداد، حتى الاقليم، ما ننسى احد، يا هو اللي يريد يشجع. قوية جماهيرهم قوية. احنا ما عندنا من اربيل هسه؟ والله نفتقر. يعني شيء مو بدينا. لو هسه يعني باكر عقبه مثلا صارت مباراة باربيل، صارت مباراة بملعب زاخو، الموجودين ويانا الرابطة جماعة زاخو، احنا راح نلم الرابطة ويطلع العراق كله يروح زاخو. وهم يفيدونا، يعني حضرونا اجواء، حضرونا اجواء التشجيع. النقطة المهمة المفصلية اللي يحتاجها باكر، يعني لازم من الاتحاد ان يوفرها اذا يشوفنا ويسمعنا. احنا الرابطة هسه الرسمية خلينا نقول 8، بس ابو الجوية وياه تقريبا 10 او 11 جايين على حسابهم، ابو الزوراء كذلك، ابو النجف، ابو العمارة، ابو الناصريه، ابو غيره. التذاكر ضروري باكر تتوفر، هسه ما نقول لك 1000 و2000، لا ممكن اذا توفرت للرابطة فد 100 150. والله عمي خلي يعطونا 100 بطاقة، 100 بطاقة كلش كافيه، مو شيء تعجيزي، يعني مو شيء تعجيزي انا اشوفه، لان المعدات حبيبي انوس مو قاعد كابتن، مو قاعد تثري يعني لعبه اليابان، مثل لعبه اليابان يذبونها بالطابق الثالث، لان تعرف خصمك عنده جمهور. هاي ال 100 تذكره يعني ضرورية تتوفر. باكر اللي دا يكتب باكر استشهاد السيدة زينب عليه السلام، احنا نعرف، بس اكو مشكلة، ليش اختاروا الولد باكر مو عقب باكر؟ عقب باكر راح يصير قريب على يوم المباراة. اكو مشاكل انت مثلا يعني ما تحسب لها، احنا نحس، هم يحسبوا لها. باكر تجمع للرابطة، لان بعد باكر ما يصير يطلعون، لان بعد باكر يصير مباراة راح يتعبون، فلهذا راح يرتاحون حتى يصير. فاكو اشياء ابو علي، اكو اشياء باقي الديانات هم موجودة. اي يعني هاي وحده. اثنين، احنا ما يعني مو احنا بلد يعني احنا بلد متعدد الطوائف، لازم يعني هسه احنا نشتغل للعراق، فاحنا نعرف مثلا هسه احنا اليوم احنا مجتمعين لانه احنا عندنا كانت البارحة يعني كانت ولادة الإمام علي، فإحنا اليوم مجتمعين ومسوين ثواب وكذا، بس مو معناها إنه إحنا يعني نوقف وتوقف الحياة وكذا، إحنا جايين نشجع بلد. إذا كل شيء راح نوقف، إذا كل شيء راح نوقف ونقول مثلا كذا وكذا وكذا، يعني الأمور ما تمشي. إحنا نحترم كل الأديان ونحترم كل الأشياء ونحترم كل الوفاة وكل الولادات وكذا، بس هذا دعم البلد. يعني تدري هذا دعم البلد. يعني باكر احنا نسوي رابط، يعني دا يسوون الولد تجمع لسبب انه مثل ما سووا ذيك المرة، تتذكرون اللي سووها قبل مباراة فيتنام وقبل مباراة اليابان اللي اخذت صدى واسع. طبعا هم دا ياكلون شو اسمه زين، فلهذا احنا دا يسوون، لان بعد باكر راح تصير قريبه على المباراة، فلهذا بس يعني دا يسووه باكر. فاحنا نعرف انه باكر استشهاد السيدة زينب عليه السلام، بس مع ذلك انه يعني بس احنا نريد نسوي تجمع لدعم المنتخب الوطني، مو لا اكثر ولا اقل. زين، احنا اللي نتمنى انه يدعموهم. صار هاي الفيديو الثاني، يعني الله يخليكم اذا بطايق ادعموهم، حرامات، لان هم يحركون الجمهور. اذا مثلا سكنوا امورهم الثانية، رئاسة الوزراء متكفله والامور تمام، بس يعني مثلا وزارة الشباب والرياضة المفروض تلتفت عليهم مثل ما ملتفت على الفاشنست واصحاب المواقع وكذا، وامورهم تمام ومهيئه لهم كل الامور. تشوفون اكو ناس تدخل VIP، VVVIP، هم مو VIP. زين، فالمفروض احنا ما نريد VVIP ذولا، احنا نريدهم ويا المشجعين، بس عمي وفروا لهم بس بطايق، وفروا لهم اشياء بسيطة. ليش؟ لانه اقسم بالله العظيم وروح امي وابويا، بالله العظيم والامام علي، شباب ترى نقلهم على حسابهم، اكلهم على حسابهم. يعني مثلا هم عندهم وجبة فطور فقط، وهم تدرون شباب يعني، فعندهم غدا وعندهم عشاء وعندهم تنقل وعندهم روحه للملعب وعندهم اشياء هواية. فالمفروض اكو وزارة، اكو مثلا اتحاد القدم، شوية يعني التفاتات بسيطة منا ومنا تحسسك اهميتك، تحسسك انه انت دا تؤدي صدق واجب للوطن. ولا مثلا على سبيل المثال، هم باكر راح ينجمعون، راح تنبح اصواتهم، راح يجمعون. هسه شفتوا التجمع، كلنا نشرنا، شوفوا التجمع العراقي نتباهى، البرامج تنشر والناس طالعه live وكذا وكذا. من اللي سوى هذا التجمع؟ هاي العالم هاي سوته، ذولا سووه، ذولا اللي قاعدين هنا. الله يسلمك. زين، فذولا سووه، غير واحد يلتفت لهم، غير واحد. هل تريدوهم يوصلون انه مثلا نقول يابا يا تجار التفتوا لهم؟ لا، ما نقول هيك تجار، عندنا دولة، ودولة بها خير، ودولة محترمه برئاسة محمد الشياع السوداني. فالمفروض يعني مو بس رئاسة الوزراء، الوزارات يعني ذولا هم ولدكم، وهم يستاهلون، وهم رافعين راس الوطن، وهم دا يسمون تجمعات حلوة، ودا يسوون بعمرهم ما اذوا، بعمرهم ما اذوا. هم سمعتوا اكو مشكلة، هم سمعتوا اكو تصرف سيء، هم سمعتوا شيء، دا يروحون للملعب دا يدقون من الصبح لليل. زين، فاحنا المفروض كوزارة، يعني اتحاد وزارة كذا، شوية التفتوا لهم، يعني يستاهلون الشباب. احنا اسفين طولنا وياكم بخصوص كاساس. كاساس هو حر، بخصوص كاساس هو حر، يريد يطلع هو، ما يريد يطلع هذا واحد. اثنين، المجلس قناة الكاس ويا العراق دائما وابدا بعمرها ما راح تسال شيء ضد كاساس، او مثلا تاذي كاساس او تاذي المنتخب العراقي. وانتم تعرفون خالد جاسم، خالد جاسم ويا العراق قلبا وقالبا، اذا كان في البصرة، واذا ما كان مجيئه الى بغداد، واذا كان هنا بالدوحه. من اول يوم طلعنا تتذكرون احنا كانت اكو قضية دانييلو اللي اثيرت، اخر واحد تداولها المجلس ورا يومين من قضية دانييلو، خالد ما قبل. فانتم لا يعني شوية صح، انتم مثلا اني وياك مثلا، انت تقول مثلا انه ليش طلع وكذا، حقك، هذا رايك وحقك وانا احترمه، واللي يقول يابا خلي يطلع وكذا هم حقه. بس انا اذكركم ترى مدرب الارجنتين اللي جاب كاس العالم اجى طلع ويانا بالمجلس وعادي يعني طلع، وكانت كاس العالم شغالة، فالامور تمام يعني، مو فد شيء صعب او فد شيء. وكاساس ما شاء الله ذكي ومتحدث، ويعني ما ينطي لازمه، لا تخافون عليه، كاساس بطل وعادي. هو كان اصلا اليوم عنده استراحة هو وعائلته، فظهوره يعني عادي، شيء طبيعي يعني، مو ذاك يسموه، مو ذاك ال big deal يعني، مو ذاك المشكلة الكبيرة اللي تاثر عليه. المهم احنا ما نريد نطول عليكم، هاي الشباب كلهم يحييكم. سعودي جاب لنا صينية مال كنافه، اي والله ابو سعودي بالله العظيم. خالي منورنا من هولندا، لا منين؟ اي من هولندا. هلا وكفو ابو هولندا، ابو النجف، على راسي والله العظيم لا سلمنا عليك ولا هم يحزنون. الشباب كلهم هياتهم امورهم تمام. الحبيب ابو علاوي الذهب، شكرا على حسن الضيافة والترحيب. اهم شيء التدفيت، دفي روحك، دفي روحك رعودي، دفي روحك شرطه شرطه دافي. يلا يلا، سلام عليكم شباب.